مرحبا بكم في أكاديمية ماسينيستا. في هذا الفيديو غندير لكم كيفاش تبينوا لا فورميل دي زوبتيسيان انطلاقا من دو غولاسيون دو كونجيكسيون دو ديوبتر سفيريك. هذه لا غولاسيون دو فورميل دي زوبتيسيان نحاولوا نبينوها على الطريقة هذه انطلاقا من جوج لي غولاسيون ديال دو ديوبتر. نبداو على بركة الله. عندنا لا غولاسيون ديال الديوبتر الاول، عندنا ان بريم سور اس ان ا بريم موان ان سور اس ان ا ايكالا ان بريم موان ان سور اس ان سي اس ان سي ان. هذه هي لا غولاسيون كونجيكيزو ديال الديوبتر الاول. الديوبتر الاول هكا كنرمزو ليه، هي لا غولاسيون ديالو واحد. نديرو لا غولاسيون ديال الديوبتر الثاني، عندنا لا غولاسيون ديال الديوبتر الثاني هي ان دو بريم سور اس دو ا دو بريم موان ان بريم سور اس دو ا بريم إيكالا ان دو بريم موان ان بريم سور اس دو سي دو. دابا حددنا لي غولاسيون ديال الكونجيكيزو ديال الديوبتر الاول وديال الديوبتر الثاني انطلاقا من هذا الشكل هذا. هذا كما كتشوفوا من ديك المعطيات اللي عطاونا. دابا نحاولوا نبينوا هذه. انا زاد المعطيات هذو اللي عطاونا هنا. عندنا اس ان سي دو ايكالا زيرو، ان ايكالا ان دو بريم ايكالا ان دون لو كا دون لونتي مانس دون لير، يعني في الهواء عدسة رقيقة في الهواء كيكونوا عندنا هادو. نطبقوهم على جوج لي غولاسيون هادو، كل وحده ونطبقوا عليها هادشي. يعني في اللونتي مانس كنطبقوا هادو اس ان اس دو ايكالا زيرو، يقول ان ايكالا ان دو بريم ايكالا ان، ونطبقوهم على هاد لي غولاسيون هادي كل وحده ونطبقوا عليها هادشي. لا غولاسيون الاولى عندنا ان بريم غتبقى هي هاديك، اس ان بريم غتبقى هي هاديك. عندنا ان نعوضوها بواحد، عندنا هنا ان نعوضوها بواحد، ونجيو عاوتاني لهادي نعوضو ان دو بريم بواحد، ونعوضو ان دو بريم بواحد، ونعوضوهم ونشوف واش غتعطينا. عندنا لا غولاسيون الاولى نعوضوها، عندنا ان بريم سي باش تبان ان بريم سور اس ان ا بريم موان ان نعوضوها بواحد، ها هي عطاونا هنا ان نعوضوها بواحد، هي ان سور اس ان ا إلى ان بريم موان ان. ديما كنعوضو فيما لقينا ان نعوضوها بواحد، اس ان سي ان. هادي هي لا غولاسيون الاولى كي ولات. نمشيو لا غولاسيون الثانية. نديرو نفس هنا نيس نعوضو حتى هنا نفس هادشي اللي عطانا. عندنا ان دو بريم هي ان سور اس دو ا دو بريم موان ان بريم سور اس دو ا بريم إيكالا ان موان ان بريم سور اس دو سي دو. هادي هي لا غولاسيون الثانية. دابا حنا حصلنا على لا غولاسيون الاولى ديال الديوبتر الاول كي ولات ملي عوضنا به هذا الشيء اللي عطاونا.
لولاسيون ديال الدكتور تاني ها هي. دابا نحاولو نجمعوهم هادوك بجوج كيما هنا في الكتاب، غير هنا ما بينيش بداكشي بالتفاصيل، حنا غنديرو بالتفاصيل. ها هي لغولاسيون ديال الاولى كيما حصلنا عليها، لغولاسيون الثانيه كيما حصلنا عليها عاوتاني. نمشيو دابا نبينو هادي هاد فورمول دي زوبتيسيان. دابا نديرو الجمع ديالهم. عندنا ان بريم سور اس ا بريم موان ان سور اس ان ا بلوس، نديرو لهم بلوس ديال هادو، ندير لهم بلوس ديال الدكتور الثاني عاوتاني، بلوس ان سور اس دو ا دو بريم موان ان بريم سور اس دو ا بريم إيكالا. نديرو دابا هادي زائد هادي، يعني ان بريم موان ان سور اس سي ان بلوس ان موان ان بريم سور اس دو سي دو. عندنا في لا لونتي اس ان و اس دو كيساوي نيت هو اس، يعني كتبقى تعوض باس، مكيبقاش لا اس ان ولا اس دو باش يسهل الاختزال وداكشي، باش تعطينا نيت لا فورمول باش حيت الا بقى اس ان و اس دو مكيبقاش اصلا لي دوبتر كيتجمعو حتى يوليو لونتي، كتولي لونتي عنده واحد السونطر هكا ولا اوتومي هكا بواحد النيت، مكيكونش جوج سونطرات ولا جوج، ماشي بحال الدوبتر كيكونو عندهم بحال دابا الدوبتر عندهم هذا اس جوج و اس ان عندهم السونطر يعني راه بزاف، ولكن لونتي كتجمع كتولي بوحدها هكا كيكون عندها سونطر واحد. يعني دابا نجيو للعلاقة، عندنا العلاقة هي هادي ان بريم سور اس ا بريم موان ان سور اس ا بلوس ان سور اس ا دو بريم موان ان بريم سور اس ا بريم إيكالا ان بريم موان ان سور اس سي ان بلوس ان موان ان بريم سور اس سي دو. دابا نختزلوها، عندنا ان بريم سور اس ا بريم موان ان بريم سور اس ا بريم، يعني هادي بلوس و هادي موان، يعني غتمشيو غيمشيو هادو، غتمشي هادي مع هادي، يبقى لينا هذا بلوس هذا إيكالا هذا بلوس هذا، يعني كيبقى لينا موان ان سور اس ا بلوس ان سور اس ا دو بريم إيكالا. عندنا اس ان في اس دو إيكالا اس ان اس دو إيكالا ان إيكالا زيرو، ماشي إيكالا ان، هذا إيكالا زيرو. دابا نعملو بإن بريم موان ان، ان بريم موان ان عامل اش غيبقى لينا هنا ان سور اس سي ان بلوس موان تبقى لينا موان، حيت عندنا هنا ان موان ان بريم ماشي ان بريم موان ان، يعني غنديرو ناقص باش تقلب لينا هادي باش نلقاو نعوضو نعملو بها هنا، يعني موان ان سور اس سي دو. نرجع هنا باش نعاودها لكم هنا باش تبان لي مزيان. عندنا ان سور موان ان سور اس ا بلوس ان سور اس ا دو بريم
إيكال. دابا نعوضو ان بريم. ان بريم موان زان غتبقى لينا هنا ان سوغ اس سي ان موان ان سوغ اس سي دو. دايرة باينة. دابا عندنا هادي عملنا بها، كاينة هنا وكاينة ومقلوبة هنا، كنديرو ناقص باش تقلب تولي امبريم موان زان. هي ان سوغ اس سي ان موان ان سوغ اس سي دو. دابا عندنا هادي وعندنا هادو. دابا عندنا ان سوغ اس ان بلوس ان سوغ اس ا دو بريم. عندنا بغينا دابا حنا نخرجو ان سوغ اس اف بريم. بغينا ان سوغ لا ديستونس فوكال ايماج. نجيو داك الخطوط اللي رسمو. إلا عطينا ادو بريم ادو بريم، إلا عطينا ليه اف بريم كنعطيو الأ لهذا أ، كنعطيو ليه لانفيني. ملي كتعطي ليه لانفيني كيمشي للزيرو، هذا لانفيني كيمشي كامل للزيرو، وهذا كيمشي لاف بريم. يعني غتعطينا ان سوغ اس اف بريم إيكالا ان بريم موان زان عامل من ان سوغ اس سي ان موان ان سوغ اس سي دو. وهذه هي لا فورميل دي زوبتيسيان. نكتبها لكم هنايا باش تبان. ان سوغ اس اف بريم إيكالا ان بريم موان ان عامل ان سوغ اس سي ان موان ان سوغ اس سي دو. هذه هي لا فورميل دي زوبتيسيان. فورميل دي زوبتيسيان. كنتمنى من الطلبة ديال البي سي جي ديال الاس ان ديال الرشيدية اللي في ستيل الرشيدية يخدموا لي ديوبتر لاسوسياسيون ديال دو ديوبتر، حيت كيعطيك ديوبتر واحد بلوس ديوبتر جوج باش تخرج ليها العلاقة هادي باش تدخل في اللونتي. هذا هو المهم. لا فورميل دي زوبتيسيان هي ديوبتر بلوس ديوبتر باش تعطينا لونتي ماز، يعني باش تدخل في الدرس ديال لي لونتي. هذا هو علاش مهم هاد لاسوسياسيون ديال الديوبتر. كنتمنى نصحاب بي سي جي لي اس في لوبتيك انهم يخدموا جوج ديوبتر لاسوسياسيون ديال دو ديوبتر، ويبقاو يعرفوا كيفاش يخرجوا هاد العلاقه، ولا يعرفوا بعدا باش يحسبوا بها، حيت كيعطيها لك بزاف كيبقى يعطيك حسب لي لا بوزيسيون ديال ليماج، حسب لي لا ديستونس فوكال والرسم في النهايه ديال لونتي. منين جبنا هذيك ديال هادي ديال هادي باش نبينو ان سوغ اس اف بريم كنعطيو الادو اف بريم وكنعطيو الأ لانفيني. هنا ادو بريم كنعطيو اف، كنمشيو لأ كنعطيوه لانفيني. ها هي يعني الا عطيتي الادو بريم لانفيني كتعطي الأ اف، عطيتي الأ بريم اف بريم كتعطي الادو بريم اف بريم، يعني كتمشي هكا. عطيت لهذا هادي كتعطي لهذا هادي كتعطي لهذا هادي باش تفهموها مزيان. كنتمنى انكم تابوناو معنا في لاشين وتعاونونا كما كنديرو مجهود على قبلكم. نتمنى انكم تفهموا. شكرا لكم. انا ميرد.